السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نصاوبوا واحد الالارم كما كنا متفقين. فغادي نختار التوقيت اللي انا باغي بيان. دونك 9 باغ اكزومبل 10 ديال الدقائق. اوكي وندير فاليدي. بيان سور ممكن انني نخرج من لابليكاسيون ونخلي لو سيرفيس خدام. ملي كتوصل الوقيته اللي حنا باغيين فكيتلونسا لالارم وكتلونسا ميم لاكتيفيتي. وانا حطيت التليفون يعني باش تسمعوا لا فيبراسيون، يعني غادي نخدموا الفيبراسيون، غنخدموا السونري ديال لالارم او ميم طون لونسمون ديال لاكتيفيتي في واحد سيرفيس. دونك اون اتوندو ان توصل فوالا 9 10. الفيبراسيون راه تكونوا سمعتوها، وهاد البوطون ستوب هي فاش غنوقف الارم ونوقف لو سيرفيس. دونك هادشي اللي بغينا نشوفوا في هاد لا فيديو ان شاء الله. اذا هذه نفس لاكتيفيتي اللي كنا خدمنا عليها في الفيديو السابق، زدت فقط لو بوطون ستوب اللي غادي نوقفوا به السيرفيس ونوقفوا به السونري اللي غادي يكون مطلوق. بالنسبه للبوطون ستوب فحتى هي خدمت بنفس الطريقه. دونك لا بروبريتي اون كليك وعطيتها واحد السميه اللي هي ستوب سيرفيس، وبيان سور خصنا نكريو هاد الفويد في المين اكتيفيتي. دونك عندنا ستوب سيرفيس لو بوطون اللي فيها ستوب، فاليدي تايم لو بوطون اللي فيها فاليدي، وشونجي هذه اللي كنبدلوا بها التوقيت اللي كنا درنا في الفيديو اللي سابق، اللي كنا كنلونسيو به تايم بيكر وكنختاروا التوقيت اللي حنا باغيين. دونك اللي بغى يفهم هذا الكود شنو معنيته فيرجع للفيديو السابق. دونك كنا كتبنا كود في اون كرييت اللي كنريكوبيرو به التايم ديال السيستم وكنافيكتيوه في هذيك التكست فيو، وملي كنكليكي على لو بوطون فكنلونسي التايم بيكر وكنختار توقيت واحد اخر. دونك اللي بغينا نديرو في هذا الفيديو هذا هو ان التوقيت اللي حنا اختاريناه وحطيناه في اش وحطيناه في ام فغادي نختاروه باش نلونسيو به واحد سيرفيس ديال الالارم. دونك اول حاجه بيان سور هو اننا غادي نكريو واحد لو سيرفيس. دونك غنجيو لو بروجي، دونك نكليك دروات نيو سيرفيس ونختارو سيرفيس. دونك غنسميو باغ اكزومبل الارم سيرفيس. exported false finish. دونك بيان سور عارفين باني غيكري لنا واحد لا كلاس سميتها الارم سيرفيس اللي اختاريناها وكتيريتي من سيرفيس. لا ميثود اون باند فقلنا ما خدامينش بها بور لو مومون، كنلونسو بها السيرفيس ملي كنبغيه يتجاوب معايا. حاليا فحنا خدامين باون ستارت كوموند. غنمشيو لو فيشي مانيفيست باش نتاكدوا بان لو سيرفيس راه ديكلاري، او ميم طون نطلبوا لا بيرميسيون ديال الفيبراسيون لان قلنا بغينا نخدموا لا فيبراسيون، بغينا نلونسيو الفيبرور ديال التليفون. دونك يوزز بيرميشن ونقلبوا على فيبراسيون. دونك فيبريت سي بون. دونك طلبنا لا بيرميسيون ديال لا فيبراسيون. اول حاجه غادي نديروه هو لو كود ديال لو بوطون فاليدي. دونك هذا اللي ملي نكليكيو على فاليدي فشنو الكود اللي حنا بغينا نديرو. دونك الكود ديجا درناه في المثال الاولاني ديال السيرفيس، لكن ما فيها باس غادي نعاود نكتبو قدامكم. دونك كنديروا واحد لانتنت اللي غادي يلونسي لنا لو سيرفيس. دونك انتنت باغ اكزومبل اي تي ايكال نيو انتنت اللي فيه شنو، فيه الكونتكست اللي هي 10، والبارامتر الثاني هو لو سيرفيس بوين كلاس الارم سيرفيس. دونك سميناه الارم او سميناه الاغ. دونك سي بون. دونك غادي نموديفي السميه ديالو. سي با واش فيه كاين رون نيم ولا ما كايناش رون نيم. دونك سي بون نخدمو به هكا باش ما نعاودش هاي. دونك الار دونك كتبتها غلطه. الار سيرفيس بوين كلاس. دونك هذه لا كرياسيون ديال الانتنت. من بعد فقلنا كنديكلاريو واحد الالارم ماناجر. الارم ماناجر غنسميو باغ اكزومبل الارم ماناجر مينيسكول رسوا الكاست ديال الارم ماناجر. دونك هادشي راه شفناه في الفيديو الاولاني. جيت سيستم سيرفيس. شنو السيستم اللي حنا بغينا اولا السيرفيس اللي بغينا ديال السيستم اللي هو الارم سيرفيس. من بعد الباندين انتنت اللي قلنا اللي كنعطيوه الانتنت اللي حنا ديجا كريينا. دونك باندين انتنت غنسميو باغ اكزومبل باندين
intent égal pending intent point get service اللي كنعطيوه لي بارامتر التاليين. دونك لو كونتكست بالنسبه للريكويست كود فيها 0. الانتنت هو الانتنت اللي حنا ديجا كريينا اللي هو تي، والفلاجز حتى هو 0. دونك ما عندنا ما نديرو بهاد لي دو بارامتر فكان انيشاليزيوهم ب 0 0. دونك باش نلونسي واحد لالارم فمحتاج الكالندر. دونك كالندر سي ايكال calendar.get instance. لحد الان فمازال ما درنا حتى حاجه جديده، كلشي كان في الفيديو الاولاني. دونك سي بوان set calendar.hour of day. دونك hour of day شنو غادي نعطيوها؟ اش اللي حنا عمرناها باستعمال تايم بيكر. دونك غادي ناخذوا l'heure والمينوت والسكوند. قلنا علاش السكوند؟ لان الا ما درناش السكوند فغادي ياخذ لينا بار ديفو السكوند اللي حنا ريقلنا فيها الالارم، وغادي يبقى يتسنى حتى يوصل لنفس السكوند اللي في الساعه اللي حنا اختارينا. لهذا فخصني نسبيسيفيها وندير فيها 0 باش ما يخلينيش كنتسنى. دونك الارم ماناجر اللي حنا كريينا دونك اللي بالمينيسكول الارم ماناجر بوين set repeating فوالا لو تيب. دونك درنا rtc wake up اللي اختارينا. دونك alarm manager point rtc wake up. الميلي سكوند دونك هو الكالندر بوين set time in millisecond. فوالا البارامتر الثاني اللي هو get time in millisecond ماشي set time. get time in millisecond. البارامتر الثاني الانترفال دونك 0، والباندين انتنت اللي كريينا سميناه باندين انتنت. دونك هادشي اللي كاين في هاد لو بوطون فاليدي. في لو بوطون ستوب فشنو غادي نديرو؟ فقط كنديكلاريو الانتنت كما ديكلاريناه في الفاليداسيون. نفس الكود نفس الانتنت اللي كنلونسيو به هو اللي كنوقفوا به، وكنستعملوا لا ميثود ستوب سيرفيس وكنعطيوها الانتنت. فقط هادشي اللي كاين في لو بوطون ستوب. دونك ملي سالينا الكود ديال هاد لي دو بوطون فكيبقى لينا فقط الكود ديال السيرفيس. دونك غادي نديرو لا ريديفينيسيون ديال لا ميثود اون ستارت كوموند. سي بون. دونك غنخليو retourne super point start command نخليوها ونكتبوا الكود اللي حنا باغيين. دونك اول حاجه هو الكود اللي غادي يلونسي لنا لاكتيفيتي. دونك واحد 3 ديال لي انستركسيون هما اللي غادي يلونسيو لنا لاكتيفيتي. بيان سور الانتنت هو اللي كنلونسيو به لي زاكتيفيتي. دونك انتنت باغ اكزومبل ايتي ايكال نيو انتنت. نيو انتنت فيها الكونتكست اللي هو 10 وفين باغيين نمشيو في المين اكتيفيتي بوين كلاس. دونك هادشي اللي حنا موالفين كنديرو ستارت اكتيفيتي وكنعطيوها الانتنت اللي كريينا. الا انه هنايا في السيرفيس فغادي نزيدو واحد لانستركسيون واحده اخرى اللي هي ايتي بوين اد الانتنت بوين اد فلاجز انتنت بوين flags activity. Donc désolé, intent point flags activity new task. Donc flag قلبوا عليها بشويه activity new task. فوالا. دونك هاد لانستركسيون اللي كنزيدو باش كيقدر لو سيرفيس انه يلونسي واحد لاكتيفيتي. بيان سور حنا عارفين ان لابليكاسيون غادي تكون واقفه ولي سيرفيس غادي يكون خدام اون باك جراوند، فماشي لونسمون ما كيكونش سامبل كيما موالفين كنخدموا في وسط من لاكتيفيتي. دونك اون فوا لونسينا لاكتيفيتي فغادي نلونسيو الفيبراسيون. الكود ديال الفيبراسيون هو كالتالي، يعني بسيط ما فيه شي حاجه. دونك فيبراتور
v par exemple غنسميه v égale get system service كما درنا في الالارم. دونك get system service ونختاروا الفيبراتور سيرفيس. دونك فيبراتور سيرفيس فوالا ليرور ديال لو كاست. دونك خصنا نديرو لو كاست كما درنا في الالارم ماناجر. كاين مشكل في الفيبراسيون هو مشكل ديال لي فيرسيون. دونك الطريقه باش كنلونسي في الفيرسيون ديال من 23 للفوق ماشي هي نفسها اللي كنلونسي في الاس دي كا من 23 لتحت. لهذا فغادي نديرو واحد لو تيست على الاس دي كا. دونك هذا راه ديجا درنا هذا الكود ديال لو تيست if build point version sdk if point version point sdk int أكبر من أو يساوي build point version code point o. donc le 26 donc je pense قلت le 23 donc le 26 ديال أننا خدامين بالأو. donc إلا كانت لا فيرسيون ديال اس دي كا اللي حنا خدامين بها أكبر من أو يساوي le 26 فشنو كيفاش غادي نلونسيو الفيبراسيون؟ فغادي نلونسيوها بالطريقة التالية. donc v point vibrate v point vibrate وسط لي بارونتيز فاشنو غادي نعطيوها الفيبراسيون افكت. دونك هاد الفيبراسيون افكت غنديرو فيبراسيون افكت بوين كرييت وان شوت غنعطيوها اون ميلي سكوند شحال بغيت هذيك لا فيبراسيون تكون. باغ اكزومبل 3000 ميلي سكوند يعني 3 سكوند باش غادي يفيبري. ولو بارامتر الثاني هو لو مود او لا ليفي ديال هذيك الفيبراسيون فغادي نخليوها بار ديفو فيبراسيون افكت vibration effect point default amplitude. دونك هذه طريقه باش كنلونسي الفيبراسيون في لا فيرسيون ديال 26 للفوق. سينو else الا كانت لا فيرسيون من 26 لتحت فكنلونسيوها بالطريقه التاليه v point vibrate. دونك هذه لاحظوا بان راها ديبريكيتد. هذا علاش خدمنا بالطريقه الثانيه الا كانت لا فيرسيون فوق من 26 ونعطيوها 1 ملي سكوند شحال بغينا. هذا امر بسيط في لي فيرسيون القداميه. دونك هذه كانت الكود ديال لا فيبراسيون. شنو بقى لينا؟ بقى لينا اننا نلونسيو هذاك لو سونغي واللي حتى هو ديجا درناه ملي درنا اللونسمون ديال لو سون. درنا فيديو خاص باللونسمون ديال لي سون اللي ما شافوش وبغى يفهم اكثر فيرجع لو فيديو. دونك اوري باغ اكزومبل نسميوها اوري ايكال رانكتون ماناجر بوين جيت ديفولت اوري ونعطيوها لو تيب ديال هذاك الرانكتون اللي حنا بغينا نلونسيو. فبغينا نلونسيو الرانكتون ديال الالارم اللي اختار ليوتيليزاتور. يعني كل واحد في التليفون فكيختار واحد لو سونري ديال الالارم فاحنا غادي نلونسيو نفس السونري اللي ليوتيليزاتور او ليوتيليزاتور اللي اختار في التليفون ديالو. دونك غادي نديرو رانكتون ماناجر بوين تيب الارم ولا تيب الارم. دونك هكا غادي نوصلوا للسونغي اللي ليوتيليزاتور اختار في الالارم ديالو. دونك الرانكتون دونك غنديكلاري واحد الفاريابل دو تيب رانكتون باغ اكزومبل ار ايكال رانكتون ماناجر بوين جيت رانكتون اللي هي نعطيوها دو بارامتر. البارامتر الاولاني هو لو كونتكست والبارامتر الثاني هو الايري اللي حنا ديكلارينا اللي هو ديال الالارم. اون فوا كنريكوبيريو الرانكتون كتبقى لنا حاجه وحده هو اننا نلونسيو هاد لو سونغي ار بوين بلاي. دونك هادشي راه ديجا درناه فقط جمعنا مجموعه من الاشياء اللي شفناها في فيديوهات سابقين وجمعناهم في فيديو واحد. اون ستوب يعني ملي نكليكي على ستوب هنايا في لو بوطون فخصني نوقف السيرفيس اون ميم طون خصني نوقف حتى هذاك لو سونري اللي راه خدام. لو سونري تلونسا هنايا فغادي نوقفو فين؟ اون ديستروي. يعني غادي ندير لا ريديفينيسيون ديال لا ميثود اون ديستروي ونوقف فيها هنايا لو سونري. السيرفيس راه كيوقف بهاد لو كود ديال ستوب سيرفيس. كتبقى لي حاجه وحده اللي نوقفها هي لو سونري. دونك غنجي لهنايا ملي غادي يوصل اون ديستروي فغادي نوقف الرانكتون اللي هي ار. الا درت ار بوين ستوب فما عنديش لاكسي لهاد ار لهذا غادي نديكلاريها جلوبال. دونك غنخرجها على برا نديكلاريها من بعد غادي ندير لها هنايا ار رسوا رانكتون ماناجر بوين جيت رانكتون تبقى الامور كما هي. وهنايا غادي ندير ار بوين ستوب.
دونك هذا هو الكود ككل اللي احنا محتاجين. لكن بيان سور فما غاديش نتيستي في الايميلاتور، لان الايميلاتور في التعامل مع لي سيرفيس فما كيكونش هو هذاك. غتخدم الالارم لكن جو بونس ما غاديش يلونسي لاكتيفيتي. اذا غادي نجرب في التليفون الخاص ديالي. دونك هذه هي لاكتيفيتي اللي حنا رسمناها. دونك 9:30 فغادي نديرو باغ اكزومبل 9:31 دقيقه. اسبيرو ان الوقت ما يدركناش. فاليدي اي جو سور من لابليكاسيون. دونك on attendant ان لابليكاسيون تلونسا. فوالا. دونك ملي كليكيت على ستوب فلاحظوا باني وقفت لو سونري، و ميم طون غادي يكون لو سيرفيس حتى هو وقف. دونك كما شفتوا فالالارم خدمات عاديه، تلونسات لاكتيفيتي واخا كنا سادينها. هذا الامر كيرجع لي سيرفيس اللي قلنا كيتيكزيكوتاو اون باك جراوند، يعني في الخفاء واخا كتسد لاكتيفيتي. ممكن انك تجرب انك تلونسي الالارم وتسد لاكتيفيتي وتطفي ميم التليفون، يعني تطفي ليكرون وغادي تلونسا الالارم. لكن بيان سور ما غاديش يشعل، لان باش يشعل لك التليفون ويتفتح فهذا كود واحد اخر بلي كومبليكي على هادشي اللي حنا درنا. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. ما تنساوش انكم ديروا جيم الى عجبكم الفيديو. بالنسبه للناس اللي ما تابوناوش فما تنساوش انكم تابوناو. تهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.